هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. الخير عليكم ومرحبا بكم في برنامجكم صغير وشاف. كيما والفتو كل مره يكون معنا شاف جديد يطيب لنا حاجه جديده بإن نوفيل فاسون. هاد المره شكون راح يكون معنا؟ نخليكم ديكوفريو الشاف تاع نهار اليوم من خلال هاد البورتري. Bonjour, je m'appelle Sophia, j'ai 8 ans, je suis en 3e année primaire. J'aime jouer avec les Barbies et faire la lecture et faire la gymnastique. Surtout cuisiner avec maman. أنا بها راني حابة نشارك في l'émission تاعكم مع شيف إيمان. استناوني في l'émission صغير وشاف. À bientôt. الشيف تاعنا لحلقتنا اليوم هي الشيف صوفي. مساء الخير صوفي. مساء الخير طاطا إيمان. واش راكي؟ سافا. الحمد لله. صوفيا واش راكي حطيبينا اليوم؟ اليوم راح نطيب لكم لا تارت او فريز. لا تارت او فريز. قبل ما نطيبو على بالك واش لازم نديرو؟ نغسلو يدينا. نغسلو يدينا. تري بيان. يطلع لك طومبيل باش تغسلي يديك. أنا en attendant نوجد واش لازم. سي بون. تري بيان. تجيبي نشوفها لك. قولي لهم واش لازم لك لي زانغريديون باش طيبي هاد لاطارت. واش راكي تشوفي لتما؟ لازم لنا لو سكر. لازم لنا لو سكر. لا فارين. لا فارين. 2 œufs. 2 œufs. La pâte. La pâte. Des fraises. Des fraises. Et la maïzena. Voilà, et la maïzena. نقدروا نديروا soit la farine soit la maïzena. باش نخدموا لا كريم باتيسير تاعنا رايحين نستعملوا حليب سمام. دونك صوفي شيف صوفي قولي لي كي يلحق لهنا 1 دمي لتر قولي لي سي بون. داكور. واش موالف طيبي في الدار مع تا ماما؟ اسكالوب. صح. ولي لازاني ولي غاتو. وشنو هي الحاجه اللي ديريها يقولوا لك بزاف بنينه؟ سي بون لحقت لهنا. وشنو هي الحاجه اللي ديريها ويقولوا لك بزاف بنينه؟ L'escalope. Ça doit être bon.
انا حين نفهمكم ابري واش انا حين نديرو. دوك انا حين نخدم اون كريم باتيسيير، نخلط نص ريتله تاع الحليب، نخلط السكر. انا درت 80 غرام. دوكا سا ديبون كل واحد كيفاش يحب، اللي يحبها بزاف سكري يقدر يلحق ل 100، اللي يحبها موان سكري يقدر يدير 50. حنا درنا 80 وانا حين نديرو لا مايزينا. لا مايزينا. دينا 45 غرام دو مايزينا، نخلطوهم لهنا. كوم هذه راهي بارده مازال ما حطيناهاش فوق النار، نمد للشيف صوفي تخلطهم. ارواحي شتي هذه خلطيهم بلا عقل مع لو سكر. نجيبهم لك منا حتى وين يذوب لو سكر معاهم. داكوغ، خلطيهم دوسمون، خلطيهم. صوفي واش تحبي ديري في طون ليبر كي ما تقرايش؟ نحب ندير السبور. واش ديري سبور باغ اكزومبل؟ Gymnastique, la danse classique et la natation. وتحبي تقراي لي ليفر؟ Oui, وشنو هو لو ديرني ليفر اللي قريته؟ les petites filles modèles. Ça parle de quoi? Ça parle de خلطيهم en attendant. des filles Oui, qui sont très gentilles. comme toi. فهمتي tu as l'air très gentil. قالوا لي بلي tu es très très calme. وقولي لي وشنو هما لي ماتير اللي تحبي تقرايهم في ليكول؟ La lecture. لا ليكتور، تحبي تقراي لي ليفر وتحبي لا ليكتور. Oui, وكي تكبري واش حبيتي تولي؟ une maîtresse de français. اون ميتريس دو فرونسي. سا سوا كو حبيتي تولي اون ميتريس، تحبي تقراي لي ليفر، تحبي ديري لا ليكتور، عندك لو بروفيل تاع ميتريس دو فرونسي. دوكا تو سي سكون فا فير، هاد الحليب لازم نخلوه يغلي، داكوغ؟ نخلوه هنايا يغلي، ومن بعد كي يغلي اون فا لو ميلونجي مع هاد لي زو لي انتي تو فا لي ميلونجي. دوكا خلطيهم. كي يغلي الحليب نخلطوه مع البيض، نزيدو له المايزينا ونعاودو نرجعوه داخل في لو فو، يكون فو موين، نزيدو نخلطوه شويه حتى وين تتقال لنا هاد لا تيكستور وتولي اون كريم. الحليب تاعنا راهو غلا. على بالك كيفاش نخدموا اون كريم باتيسيير؟ Non. نخلطوا الحليب افيك دو سكر، نقدروا نديروا له لا فاني ولا اغوم واحد اخر، سا ديبون لا كريم باتيسيير لان نخدموها كيفاش حبينا لو غو تاعها. كي يغلي هذاك الحليب نحكموا لا موتي، في اتونسيون باش ما نحرقكش، داكور؟ نحطوها dans un saladier، l'autre moitié نخلوها لهنا سخونه. ابري هذوك لي زو اللي خلطتيهم نزيدو نخلطوهم مع الحليب ونزيدو نحطو لا مايزينا، حطيها لداخل، حطيها كامل تري بيان ونخلطوها. تخلطيها نتيا وكي نخلطوها نعاودو نخلطوها. هاد لا بريباراسيون مع لا بريباراسيون الاولانيه تاع الحليب اللي بالسكر، خلطيهم نتيا اون اتوندون انا نوجد لك لاباط اللي انا حين نخدمو بها. واش انا حين نخدمو؟ La tarte aux fraises. لا تارت او فريز. قلتي لي مقبله راني حنغيسيتي لك وشنو؟ Un poème. ان بوام. هيا غيسيت موا لو بوام. Le jardinier. Le jardinier dans la ville coupe et ratisse les allées. Sans entendre les automobiles, il jette de petites pluies sur les herbes, les tulipes.
son bonheur avant qu'il ferme le square, c'est de sentir les plantes et les fleurs. Bravo Sophie. C'est bon, هادي راكي خلطتيهم لي بيان. دوكا انا جو في انكور لي ميلونجي مع لو لي وانتيا خدمي لي لاباط باش نديرو بها وشنو La tarte aux fraises. la tarte aux fraises. Voilà, on mélange bien. نزيد نحط هاد لو ميلونج مع لو لي. ونخلطوهم ونعاودو نحطوهم فوق النار. كي طيب لنا لا كريم باتيسيير تاعنا رانا حين نحطو لا بات بريزي. حنا خدمنا اون بات بريزي سكري، نقدروا نديروها بلا بات بريزي سكري، نقدروا نديروها بون بات سكري، ونقدروا نديروها بون بات سابلي. كل واحد يخير لا بات اللي يخدمها بلا تارت تاعو. صوفي كي تحلي كامل لاباط نحطوها داخل هاد لو مول، وكي طيب لنا هاد لا بريباراسيون تاع لا كريم باتيسيير تاعنا نحطوها لداخل. Et on va décorer, mais bien sûr, قبل ما ننسى لا بات بريزي تاعنا سكري نحطوها دابور طيب داخل لو فور 180 درجة. كي نخرجوها او تبرد نحطو فوقها لا كريم باتيسيير ونزينوها. نقول لكم نوليو ليكم dans quelques minutes pour le dressage. رانا لحقنا لاخر فقره من برنامجكم صغير وشيف، وكما والفتوا كل مره يجي معنا ان ممبر دو لا فامي دو شيف. اليوم انا حين نستقبلوا مدام نسرين. مساء الخير مدام. مساء النور. واش راكي؟ سافا ميرسي. مرحبا بك في برنامجنا. ميرسي. واش تقدري تقولي لنا على ليميسيون تاعنا؟ نشكركم على هذه المبادرة. جادور لو برينسيپ تاع اون ايميسيون دو كويزين وين يساهموا فيها لي زانفون اي on s'est bien amusé ويعطيكم الصحة. الله يسلمك مدام. وانت يا شيف صوفي واش تقدري تقولي لنا؟ لك صحة تاتا إيمان. ميرسي. عجبتني بزاف ليميسيون et je me suis très bien amusée. إن شاء الله نعاود نجي. عاودي ولي الوقت اللي تحبي، قولي لماماك تجيبك. كيما راكو تشوفوا باردون صوفي دارت لنا اون تارت تاع لا فريز بزاف شباب لا ديكوراسيون اي سا بروف كو لونفون هو اللي دارها. راكو تشوفوا جهه طالعه جهه حاطه اي سي سا لو شارم تاع لا تارت تاع صوفي. واش نقدر نقول لكم قبل ما نكملوا؟ صوفي حق ما شاركتي معنا ني حنعطيك اون اتيستاسيون دو بارتيسيباسيون تقدري تخليها كوم سوفونير ولا تعلقيها دون تا شامبر ولا داكور. ميرسي تاتا جي إيمان. تون بري ما شيري. وانتم اللي راكو تشوفوا فينا نقول لكم نتلاقاو لا بروشين فوا مع شيف جديد، غوسيت جديده، بطريقه جديده. بقاو على خير. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام.